Salam alaikum. في هذه la vidéo نطلقوا un chapitre qui est la gestion des carrières, toujours la deuxième partie, la gestion des ressources humaines en économie et organisation administrative des entreprises pour deuxième année baccalauréat sciences économiques et gestion comptable. Alors on commence par la définition de la gestion des carrières. La gestion des carrières assure le suivi dans le passé, le présent et l'avenir des affectations d'un salarié au sein de l'entreprise. La gestion des carrières هي مجموعة ديال الإجراءات اللي كتاخدها l'entreprise باش تتبع الأعمال ديال un salarié ولا chaque salarié dans l'entreprise ومن خلال هاد الإجراءات كتوصل لمجموعة ديال القرارات مجموعة ديال les décisions بحالاش هاد les décisions اللي كتاخد pour ces salariés comme la promotion, l'augmentation des salaires, la mutation, la formation, etc. يعني كل salarié كتولي تعرف اشنو عنده وشنو هما المهارات ولا لي كومبيتونس كتولي دير التقييم ديال لي كومبيتونس دو شاك salarié. كما شفنا بان لا جيستيون دي كارير كتعتبر واحد من لي دومين ديال لا جيراج. alors la gestion des carrières وتتبع ديال المسار المهني ديال كل سالاريي داخل لونتربريز ومن خلال كما قلنا هاد لا جيستيون دي كارير كتوصل لمجموعه ديال لي ديسيزيون ولكن ماشي كتجي وكتبدا في هاد لي ديسيزيون كتدير دو تكنيك او دو مويان à savoir l'entretien annuel d'évaluation et bilan des compétences. Donc on a deux techniques ou deux moyens pour la gestion des carrières. L'entretien annuel d'évaluation et bilan des compétences. Le moyen l'entreprise chaque année, c'est l'entretien annuel d'évaluation. Je vois l'entretien annuel d'évaluation. C'est un outil de management et de ressources humaines qui se réalise entre un collaborateur et son supérieur hiérarchique. يعني واحد المقابلة شفوية كتم بين un salarié et son supérieur hiérarchique اللي من خلاله كتدرس الشخصيه ديال هذا البيرسونيل الكفاءات ديالو مدى التطور ديال المهارات ديالو في هذاك لو طرافاي ديالو النتائج اللي وصل ليها اكسيتيرا. ومن خلال هذا لونتروتيان كنوصلوا لدو ريزولطا يا اما هذا لو سالاريي عنده مشاكل في لو طرافاي ديالو يعني خاصنا نديروا ليه دي فورماسيون او لا نديروا ليه ميوتاسيون يعني واحد لو بوست اللي تيكون قل من هذاك لو بوست لان الامكانات ديالو ما قدراتش تخدم بشكل عادي في هذاك لو بوست او لا تلقاو بان هذا لو بيرسونيل اللي كومبيتون بيرفورمون برودكتيف وكنشوفوا اننا خاصنا نزيدوا ليه في الصالير مثلا او لا خاصنا نديروا ليه لا بروموسيون. وكما قلنا لونتروتيان انويل ديفالواسيون هو لو موين اللي كيتستعمل بزاف لا جيستيون دي كارير عند لي زونتربريز وتلقاو هو اللي تيكون في لي زيكزامان ناسيونال. alors on passe aux objectifs يعني ملي كتحط لو موين utilisé في لا جيستيون دي كارير و لونتروتيان انويل ديفالواسيون تيكون مطلوب منك شنو هما لي زوبجيكتيف. هما لي زوبجيكتيف اللي كنا قلنا ولكن نقسموهم على دي زوبجيكتيف pour l'entreprise et pour le collaborateur. Alors, des objectifs de la gestion des carrières pour l'entreprise, on a évalué les compétences des salariés. كما قلنا تقدر دير تقييم ديال لي كومبيتونس الكفاءات والمهارات ديال لي سالاريي ديالها كما قلنا باش تعرف شكون اللي عنده تطور في الامكانيات ديالو شكون هو اللي عنده لي بروبليم في لو طرافاي ديالو etc. Deuxième objectif, c'est adopter le programme de formation en fonction des besoins réels. Donc, كتولي تعرف les salariés ديالها اللي محتاجين des formations. كتولي تعرف les besoins réels en termes de formation وكتحقق أو كتأدابط من خلاله وكدير واحد le plan de formation للناس اللي محتاجين هاد الفورماسيون. هنا بالنسبة les objectifs pour l'entreprise. On peut trouver plusieurs objectifs source d'information là d'un recrutement interne. كما قلنا كتولي عندها معرفه تامه لي سالاريي ديالها ملي كتبغي دير الريكروتمون انترن تولي عندها فاسيل كتولي تعرف لو بيرسونيل اللي خاصها دير ليه لا بروموسيون البيرسونيل اللي خاصها دير ليه لا موبيليتي انترن اكسيتيرا.
Alors, pour les objectifs pour le salarié, bénéficier de développement de carrière. يعني كيستافد من التطور ديال المسار المهني ديالو داخل l'entreprise. Deuxième objectif, possibilité d'améliorer sa rémunération. Donc, avec le personnel, يقدر يستافد من l'amélioration ديال le salaire ديالو. إلا لقات هاد l'entreprise هاد le salarié خدام مزيان كينمي في المهارات وفي لي كومبيتونس ديالو، هنا تقدر تزيد ليه في لو سالير ديالو. دونك بالنسبه لو سالاري كيستافد من هاد لاميليوراسيون ديال لا ريمونيراسيون. Alors, le deuxième moyen كما قلنا ديال la gestion des carrières, c'est bilan des compétences. Le bilan des compétences est une analyse des compétences personnelles et professionnelles du salarié. يعني واحد التحليل ديال الكفاءات سواء الشخصيه او العمليه ديال لو سالاريي باش تقدر تعرف تقيدي او توجه هاد لو سالاريي لو بوست اللي كيستحق. يعني كل واحد كتحطو في لو بوست اللي كيستحق وكتعطيه لو سالير اللي كيستحق. اللي خدام مزيان كتزيد ليه في لي بريم، اللي ما خدامش بيان سور ما غاديش نعطيه لي بريم اكسترا. يعني كل واحد كيدير كيستافد من السالير اللي كيستحق وكيخدم في لو بوست اللي كيستحق. شنو هما ثاني لي زوبجيكتيف pour l'entreprise et pour le salarié. Moyen d'évaluation des compétences. Maintenant, toujours, les deux moyens, il permet à l'entreprise d'évaluer, d'apprécier les compétences des salariés. كتدير تقييم ديال لي كومبيتونس ديال لي سالاريي ديالها وكتولي تعرف المستوى ديال كل سالاريي ديالها باش تحطو كما قلنا في لو بوست اللي كيستحق وتخلصوا بالسالير اللي كيستحق. contrôler la réalisation des objectifs. كتولي تكونترولي المسار ديال لي زوبجيكتيف ديالها واش وصلاتهم او لا ما وصلاتهمش. objectif pour le salarié, exprimer ses souhaits d'évolution. من خلال le salarié qui يعبر على الاحتياجات ديالو au niveau ديال la rémunération, au niveau de formation etc. انه ينمي القدرات ديالو. Deuxième objectif, bénéficier d'une promotion. كما قلنا الا لقيت هاد لو سالاري خدام مزيان غادي دير ليه ترقيه، يعني هو بالنسبه ليه راه استفاد من واحد لا بروموسيون. alors bref باش نقدر نجاوب على هاد لو شابيتر في ليكزامان ديالي خاصني نكون عارفه بان لا جيستيون دي كارير عارف بان لا جيستيون دي كارير هو تتبع المسار المهني ديال لو سالاريي ديالها à travers deux moyens, soit l'entretien annuel d'évaluation ou bilan des compétences. كما قلنا l'entretien annuel d'évaluation هو اللي تيكون كيتستعمل بزاف عند l'entreprise. وخاصنا نعرف les objectifs pour l'entreprise et pour le salarié. بالنسبه للسالاري قلنا غادي يستافد من لا بروموسيون، يقدر يستافد من l'augmentation ديال لو سالير، aussi يقدر ايفالوي هو سكون ابل اوتو ايفالواسيون دي كومبيتونس. يعني هو تيولي يعرف الكفاءات ديالو والامكانيات ديالو بارابور او زوتر سالاريي. بالنسبه للونتربريز كما قلنا كتقدر دير تقييم ديال لي كومبيتونس ديال لي سالاريي اللي عندها في لونتربريز، كتكونترولي لا رياليزاسيون دي زوبجيكتيف وكل واحد كتحطو في المكان اللي كيستحق وكتعطيه لو سالير اللي كيستحق. Voilà, merci pour votre attention. وكنتمنى تكونوا فهمتوا هذا لو شابيتر. على لا بروشين فيديو اللي غادي يكون فيها لو بلان سوسيال. كان معكم الأستاذة سعاد